السلام عليكم الاخوان الكرام. اليوم غنوريكم واحد الطريقة ملي كنبغيو ندخلوا للكراج، ملي كتوقع في واحد الغلط، مثلا كتفوت العبار ديال ال poignée مع ال barrière الاولاني ديال الكراج. ملي كتفوت داك العبار شنو خصك دير باش ما توقعش في مشكل نهار امتحان؟ كما كتشوفوا هنا، هذا هو rond-point، هذا rond-point اللي كنديرو ملي كنجيو بحال هكا. دابا حنا بغينا نديرو الكراج، هذا هو الكراج. حنا ديما خصنا نزيرو اليسار. غنديرو مثلا بغينا نقادو ال poignée مع ال barrière، مثلا نهار امتحان فتي العبار. دابا مثلا هذا هو العبار مثلا اللي كنديرو. شو دابا ال poignée مقاد مع ال barrière، ولكن كاين اللي كيفوت العبار اللي كنعطيوه مثلا بحال هكا، بحال هكا. مثلا دابا فت العبار وجمعت ال volant كامل اليمين بحال هكا، ودرت ال signal على اليمين وبغيت ندخل. ها كما كتشوفوا دابا هذه هي الدخلة ديال الكراج. ها شوف شوف دابا الطوموبيله فين غادية، غادي عند ال barrière. هنا خصني نوقف. ملي غنوقف بحال هكا ما ندورش ال volant بحال هكا، هذا غلط. الا دورتي ال volant ودرتي marche arrière غلط. اشنو خصني ندير؟ خصني نخلي ال volant كيما كان بحال هكا، نخليك هكا، وخصني ندير ال marche arrière ونخلي ال volant بحال هكا في la même position، وغنبدا نرجع اللور بحال هكا. نبدا نرجع اللور تتقد ليا الطوموبيله، ها كما كتشوفوا. وخصني نرد البال لهنايا، راه كيكونوا دوك les barrières الحمرين بحال هذوك ال barrières اللي كاين تما هكا. ها دابا ها الا شفتو دابا رجعت la même position اللي كنت فيها في الاول. هنا شنو خصني ندير؟ خصني نقاد ال volant ديالي، نقاد ال volant بحال هكا. نقدر مثلا نرجع اللور بحال هكا، نرجع اللور بحال هكا. دابا العبار هو هذاك، كتجمع كلشي اليمين وغندير première. دابا غنجمع اليمين وغندير ال signal على اليمين وغنخلي الطوموبيله تدخل. ها هي الطوموبيله دخلت هي بشويه، شفتو؟ كنقاد ال volant ديالي هي بشوية عليا بحال هكا. ملي قديت ال volant نقدر مثلا نمشي للكراج الثاني. يعني هاد الحالة ديال مثلا ندير marche arrière بحال هكا ونرجع اللور، كاينه هاد الطريقة. دابا ال poignée مقاد مع ال barrière، ولا نقدر نمشي للكراج الثاني بحال هكا. كاين جوج ديال الطرق بحال هكا. دابا قديت هاد ال poignée مع ال barrière، درت ال signal على اليمين وكندخل للكراج الثاني بحال هكا. كاين ثاني واحد الغلط كيديروه بزاف ديال المترشحين في الكراج، ملي كيدخلوا للكراج كيزيروا ال barrière الاولاني. حنا غادي نديروا واحد l'exemple، مثلا هاد ال poignée هذا كما كتشوفوا، علاش كيدخلوا les candidats كيزيروا على هاد ال barrière هذا كما كتشوفوا؟ لانه هاد ال poignée ما كيقادوش مع ال barrière، ما كيكونش en parallèle معاه، هو كيوقف مثلا قبل منه بحال هكا. شوف الا شفتو، شوف ال poignée فين كاين وشوف ال barrière فين كاين. دابا انا غادي ندور اليمين، هاني دورت دابا اليمين ودرت ال signal ودخلت، انا غادي ندخل. شوف الطوموبيله شنو غيوقع ليها، شوف الطوموبيله غادية عند ال barrière، شفتو؟ ها بحال هكا بحال هكا. شتي الغلط؟ دابا مثلا باش ما توقعش في هذا المشكل هذا شنو خصك دير؟ خصك تدور شوية ال volant بحال هكا اليسار ديالك، دور اليسار وتدخل، كتجنب هاد المشكل ديال انك تقرب ال barrière كما كتشوف. دابا هنا كنشوف قدام ديال الطوموبيل، كنحاول ما امكن نجيبها في الوسط. انا كندور ال volant شوية بحال هكا وكنقاد ال volant ديالي. ها هي الطوموبيله تقادت، انا بعدت على ال barrière. غادي نعاودو نوريكم واحد الطريقه. مثلا المهم تزيرات الطوموبيله مثلا على اليمين، مثلا دخلت بحال هكا، مثلا زيرت على اليمين بحال هكا، نحاول ما امكن نزير لهاد les barrières بحال هكا. ها كما كتشوفوا دابا انا غادي كندخل، الطوموبيله تزيرات ليا اليمين بحال هكا، كما كتشوفوا تزيرات. شوفوا هنايا الفرق انني خليت l'espace، شو شحال ديال l'espace خليت على اليسار ديالي، وهنا زيرت بزاف اليمين. ها كما كتشوف مثلا انا دابا داخل بحال هكا داخل، شوفوا معايا دابا شنو غيوقع. دابا ملي غنرجع اللور، ملي غادي نرجع اللور، راه كاين الخطر انني نقدر نقيس دوك les barrières. مثلا بغيت نخرج، غادي ندير marche arrière. هنا في هذه الحالة شنو خصني ندير؟ خصني ندور شوية اليسار ديالي بحال هكا، ندور اليسار ديالي شوي وكنرجع اللور شوية بحال هكا. كما كتشوفوا هاني بديت كنبعد على ال barrière، غير نشوف راسي بعدت شوية هنا كنقاد ال volant ديالي بحال هكا وكنبقى خارج اللور بحال هكا. ها كما كتشوفوا راه بعدت على ال barrière، راني بعدت على ال barrière، ها هي الطوموبيله خارجه. كنحاول نخرج بهذه الطريقة هذه حتى كتوصل هنا، كتجمع اليسار وترجع اللور، ها انت سلكتي راسك. كاين واحد الغلط كيديروه ثاني المترشحين ملي كيبغيو يدخلوا الكراج. مثلا دابا انايا غادي ندور على هاد ال rond-point، كما كتشوفوا غادي ندور على ال rond-point على اليسار ديالو بحال هكا. اشنو كيديروا؟ مثلا عوض يشدوا اليسار، هذاك هو الكراج كما شفتوا، عوض يشد اليسار كيشد اليمين، كيشد الوسط بحال هكا بحال هكا. شحال ديال الفرق؟ يعني داك الخط المتصل تما كيكون ال barrière نهار امتحان، كيجي في الوسط بحال هكا، كيبغي يدخل الكراج. شوفوا دابا شنو غيوقع، شوف شنو غيوقع. ها هو غيقاد ال poignée مع ال barrière، غادي يجمع، غادي دير ال signal على يتجمع كلشي اليمين، وملي غادي تدخل غتلقى مشكل. شو ها دابا انايا لقيت راسي قدام هاد ال barrière. علاش؟ لاني في الاول خسرت الدخلة ديال الكراج. الدخلة ديال الكراج خصني نشد اليسار. الا وقع لكم بحال هكا، هادي كنت شرحتها لكم، ملي كتدخل بحال هكا كتلقى راسك قدام ال barrière، شنو خصك دير؟ ما تدورش ال volant اليسار، كتخلي ال volant على اليمين بحال هكا كما كان، كدير ال marche arrière وكترجع اللور بحال هكا بهذه الطريقة هذه بحال هكا، كترجع اللور بحال هكا، ونحاول نقاد السيارة ديالي. انايا راه خصني نزير على اليسار ماشي اليمين بحال هكا هكا بحال هكا، ال poignée مع ال barrière، ال signal على اليمين، ونجمع ال volant ديالي اليمين ديالي وندخل. ها هي الطوموبيله غادي تدخل بكل سهوله، ها هي الطوموبيله دخلات، ونقاد ال volant ديالي. غادي نوريكم ثاني واحد الطريقة. مثلا ملي كنبغي ندخل الكراج وكنخرج منه، دابا انا باغي ندخل الكراج، دابا هاد ال poignée مع ال barrière كما كتشوفوا راه مقاد en parallèle معاه، كندير ال signal على اليمين، كنجمع ال volant كلشي اليمين، وكنحاول ندخل الكراج، كندخل غير بشوية عليا، وكنحاول نجيب الطوموبيله في الوسط ديال الكراج بحال هكا بحال هكا. مثلا دابا بغيت نخرج، كندير ال marche arrière، كنخرج، خصني نبقى نشوف ديما المرايات بجوج حتى كنخرج من الكراج بحال هكا. دابا غادي نجمع ال volant ديالي اليسار ونرجع للور بحال هكا حتى كتبان لك الطوموبيله خارجه. هنا كنجمع ال volant كلشي اليمين ديالي، ملي جمعت ال volant ديالي اليمين كندير première. واحد الغلط ما خصكمش تطيحوا فيه، دابا درتو الكراج، هذا هو الكراج، بغيتي تخرج يعني صافي ساليتي الامتحان، شنو خصك دير؟ خصني نشد اليسار ديال هاد rond-point، نشد اليسار، ما خصنيش ندوز من هنا. كما كتشوفوا، الا دزتي من هنا هكا غلط. دابا rond-point كندوزو على اليسار ماشي على اليمين. الا دزتي من هنايا غيسقطوك. كنتمنى تفهموا هاد الطريقة هادي دائما. انا غنرجع دابا اللور بحال هكا. شنو خصني ندير؟ كنجي حتى كنقرب rond-point بحال هكا، كنهبط شوية واحد نص دوره اليسار بحال هكا، نوصل هنا ونجمع كلشي اليمين باش rond-point كندور على اليسار. كما كتشوفوا دابا rond-point خليتو على اليمين. هنايا كتخرج كتشد هاد الاتجاه هذا ديال اليسار. ياك شفتوا هذاك الخط الابيض؟ هذاك الخط الابيض راه تما بلاصتو ال barrière. ما خصنيش نرجع لل garage، ال garage راه هو ال garage. انا خصني نمشي في هاد الاتجاه بحال هكا، هاد الاتجاه بحال هكا، وتما كيكون stop. نهار امتحان كتوقف، كتماركي stop، كدير ال signal على اليمين، عاد كنخرج. كتخرج حتى كتلقى stop الاخراني حدا الباب.